صباح الخير على عيون كل من يشوف الفيديو. طبعا شلون صباح؟ المفروض انا اخلي بداية الفيديو في شي حلو واريد هاي ما استفتاح الفيديو يكون بوسط المطبخ. المهم اول ما فتحت عيوني صبحت على المطبخ، رأسا فزت على المطبخ تشوف شو مسوي ليش ما اسوي كالعادة يعني. وعندي فاصوليا منقعتها بالليل حتى اسوي يعني الغدا اليوم ان شاء الله دجاج وتمن وفاصوليا، يعني على طلب احد افراد الاسرة. فاول ما هاي قعدت خليت الفاصوليا على النار، خليت الدجاج بالفرن وبلشت انظف المطبخ. حتى ريوق ما تريقت، واحد قاعدة فما اشتهي، رأسا على الشغل. تقريبا قد يعني نقول على النار والمواعين بلشت خلصتهن كملتهن بسرعة. وهاي النهاية أجمل نهاية يعني سعيدة، هاي انت من تغسلين السنق أعمال المواعين من أجمل النهايات. فكملت المطبخ، كملت يعني تعزيل، هاي آخر شي الشطف. شطفت بس استويت نار نار، ولا كأن الدنيا توها صبحت. سبحان الله شنو من حر، يا رب اللهم أجرنا عذاب النار وعذاب القبر. كملت ورجعت أشوف الغدا. بنات مثل ما قلت لكم الفاصوليا من تفور يعني 10 دقايق أنا أطفيها، أخليها إلا تنزل، أطفيها تقريبا 10 دقايق وأرجع أشغل عليها، ألقيها بسرعة مستوية تذوب كلها، ما تبقى ولا حبة يعني ما تستوي. من تخلينها تظل تفور أكو بعض الحبات يبقى هيك طايفات بالمي فما يستون، بس من تطفين عليها وتخلينها راح تنزل كلها بالمي، بعدين من ترجعين تشغلين النار تستوي كلها نفس السويان. مثل ما قلت لكم كملت التعزيل، كملت غسل مواعين، الغدا على النار، ورحت اشطف. وحتى همينه الغي نظرة على الرقية مالتي، كبرانة ما شاء الله بسرعة تكبر، تريد تلحق تريد تلحق بربعها، كبرانة تشوفونها. المشكلة وين طالعة بمكان يعني مو مناسب، طالعة على الطريق وجيراننا عندهم نعجات، فكل يوم الصبح مرات ينسون الباب الحوش مفتوحة يجن علينا رأسا يفوتنا، خاف عاد لا ياكلنها، ومغبيتها جوا يعني الورق مال الزجرة. شوفن شلون كبرانة وصايرة، والله حتى إذا ما طلعت حلوة المهم هاي هي صارت رقية، المهم اعتنيت بيها وكملت. فارجع اغطيها بالورق على مود لا حد يشوفها جاهل شي يشيلها راسا، اخليها هيجي على اساس ما بيها اي شي، بياناتنا الحكي لا تعلمن. يعني قاعدة ومكملة كامل، يعني كملت شغلي كامل، قاعدة الصف واحد اقعد الصبح الاقيهم مرات قاعدين ب8:30 9 هيج قاعدين، اقول ايش عجب قاعدين من الصبح، يقولون لا بعد ما نمنا. فلا صار السهر مو للفجر، قبل نقول ايه ما ينام للفجر، بقى سهران للفجر، لا هسه السهر للظهر صار. صاروا يسهرون للظهر، ما ادري يعني شلون، ما اعرف اقعدوا الصبح ولا كأن ما حد يقعد ولا حد يصنت له اصلا، حتى اذا قعدوا يروحوا يغسلون واجي لقيهم راجعين نايمين. فقطعت نفسي قلت للمدرسة تأدبهم يقعدون من الصبح على المدرسة لما يجون لما يتغدون، وليلة النهار قصدي نهار الشتاء قصير فبسرعة ما يلحقون، لما يدرس هاي عادي ينامون بوقت. مثل ما تشوفون بنات كملت كل شي. شوفن بنات ما باقي ولا حبة طايفة، كله ينزل ومستوية كلها نفس السويان، فما خلى عليها شي، بس ثوم قليل وفليفلة حارة ماجي وملح، ومن تستوي أخلي المعجون. طبعا تعجبني الفاصوليا ذايبة ذايبة، يعني تصير ويا المرق، ما تبقى حبتها كاملة. شقد تذوب ويا المرق تصير بعد أطيب. وأنا جيت أسوي التمن، كثر الشعرية لأن شنو تمن عادي فيحب شعرية، ما مثل التمن الطوال. تمن كذلك أخلي عليه بس ملح وماجي. وبنات يعني من أسوي التمن، يعني لو قد ما أسوي سواء كمية أكثر لو أقل، فالمي من أجي أخليه يعني هيك من عندي على النظر، يعني ما أخليه على القياس. ومبين هو التمن اللي يحب مي من التمن يعني ما يحب مي، والتمن الطوال ما يحب مي أصلا، بسرعة يستوي. بس هذا التمن العادي لا، شوية يعني لازم ياخذ وقت بالسويان. خلي التمن يستوي على كيفه. الفاصوليا كذلك ما أخليها على نار سريعة حيل، يعني نص ونص على مش شنو تذوب ويا المرق. مثل ما تشوفون بنات تقريبا جهزت، بس راح أخليها بعد تفور أكثر. ولهنا غدانا جاهز، سامنا وسامكم ألف عافية، نشوفكم بخير، مع السلامة.